First vlog unscripted، ما كاين لا texte لا والو. وهاد ال framing فكرني فيها مع السيمو السدراشي. عرفتي le fait انك تجي وتبغي تكري content ولا تدوي على شي حوايج تيدور لك في راسك، sometimes is hard. وهذا هو الجوهر ديال هاد، زعما هذا هو ال principe ديال هاد الفيديوهات اللي غنولي ندير في يوتيوب، انني غيكونوا unscripted. ما غنديرش واحد، زعما ما نكتبش واحد ال texte ولا script before، قبل ما نبدا. زعما ما نجيش نكتب لك واحد ال texte ونقول لك السلام عليكم ونبدا نتبع ونكون حافظ. علاش؟ حيت بغيت يكون more natural. الا كنتي كتشوفني غتشوفني انني 100% حقيقي. Donc ما نحاولش نبين لك شي حياة ما كنعيشهاش، ولكن غنبين لك بلي انني كنعيشها. هلكني البرد وحق الله، الحمد لله. Anyway، donc هذا ما كان. علاش l'idée جات باش انني ندير فيديو اليوم؟ وشحال من مرة حاولت، درت attempts before، ما نكذبش على راسي، زعما درت محاولات قبل وكانت soit ما تعجبوني soit ما تيصدقوش، كنقول ما عرفت كان لي ندير هكا هكا. ولكن من بعد تفكير طويل، حيت الفكرة ديال انني ندير فيديو ونحطو في يوتيوب كانت عندي من 2014 15، ملي كنت كنشوف ديك الساعة تيقولون podcasters، زعما تيديروا البودكاست. دابا تيقولون podcasters، مش حدا كان تيقولوا فيديو كيتسمى بودكاست. كان تيجي بحال الدراري ديال السيمو ستراتي سهيل الشاديني. I remember some guys اللي I guess they are my age، فهمتي، وهم بداو في ديك الوقت وانا عمري بديت. علاش؟ كنت كان overthinki بزاف وكنت كنتخلع انني نوقف قدام الكاميرا، زيد على ما كانش عندي les moyens، زعما ما نكذبش على راسي. ولكن كنقدر نصور بالتليفون واخا محشر كيف ما هما بداو، تا بداو بوالو و je pense داروا شي حاجة which is good، زعما props to them. وانا كنظن المشكل اللي تيخلي بنادم انه ما يكريش انه كثر متعلق بالنظرة ديال الناس ليه، كيفاش بنادم غيشوفني، كيفاش بنادم غي perceive انه انا في واحد الكادر اللي هو مولفنيش نكون فيه. C'est normal ان بعض المرات يقدر يهيتي لك شي واحد من الناس اللي كتعرف، زعما ال cercle ديالك، سوا صحابك سوا عائلتك. وهذاك انا بعدا personnellement ما كنعتبروش hate، it's not hate. زعما واحد عاوتاني ما يبقاش يتفيكتيميزا هذاك الناس ولا داك الانسان اللي جا كريتيكاك، tout simplement مولفكش في هذاك le cadre، كيشوفك انت في واحد le cadre ديال واحد صاحبو. واحد الخاميه طاحت هنايا، يلا رديت لي البال، الله يمشي. Anyway، unscripted، والله الا غيكون unscripted هادشي. Tout simplement انه كما قلنا ما ولفكش في واحد الكادر، تيشوفك ديما انت في واحد الكادر ديال واحد انسان، حيت كل واحد في الدنيا عنده كادر. يقدر يكون عندك جوج خوتك وكل واحد تيشوفك في واحد الكادر، تيشوفك في واحد، فهمتي، في واحد الكادر عنده نتايا ايوب كذا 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 كذا، فهمتي، وصاحبك تيشوفك واحد الكادر انت كذا كذا، تيكون مختلف carrément على داك الكادر تيشوفك فيه الاخر. Donc مني انت كتجي وكتخرج من واحد الكادر مولفك فيه هو، c'est normal تيقول واش هذا تسطا، انت شو يدير، انت شو ناري هرب لي. C'est normal غتولي تسمع بهاد ال comments، وهاد ال comments هادو ما نكذبش، زعما حتى انا راه بنادم، حتى انا ملي كنت كنحاول زعما ندير شي لعيبات كان ضروري تيأثروا عليا، كتأثر عليا ديك الهضرة شوية، فهمتي، ديما كتجيك شوية bizarre، كتقول علاش مالي شنو درت. من بعد مني كتكبر شوية وكتفهم كتقول yes، انا دابا understand علاش بنادم دار هاد اللعيبة، حيت tout simplement انا كندير واحد الحاجة اللي انا بالنسبة ليا راه جديدة عليا، donc c'est normal تكون جديدة عليا هو. I think it's crazy حيت عمري كنت كنتخيل راسي صراحة نكون one of the busiest places في باريس. وغنكون كندوي normal، ما نمزكش البنادم. هادشي علاش كنقول انا if you could you would، زعما، ولا if you would you could، ما عرفتش كي غنقول لها. المهم غيكون صداع الميكرو دابا. So yeah، هذا one of التحديات اللي كنت كنحاول دابا نديرهم ودابا كنديرهم، and I'm trying not to give a fuck because nobody's giving a fuck about me. قلت fuck بزاف، نقدر démonétiser هذا الفيديو واخا ما عنديش AdSense. So yeah، that's it. كنت مريض دابا شي 5 ايام بحال هكاك، and صراحة من الحوايج اللي كنت كنقول ملي كنمرضو كنبغيو ديما كنقولوا عرفتي ملي غنصحاح ما كرهتش كون درت ودرت. و vraiment واحد المرة كانت فاش كيطلع ليا الصهد وترونت، ما الحمد لله على كل حال، الله يجعلها مغفرة للذنوب كما كنقولوا. And one of the things كنت كتشهيت، سبحان الله، هو Burger King. هذا ما صراحة هو هذا Five Guys. كناخد veggie ولا كناخد داك cheese sandwich، و déjà يلاه بداو تيحلوا شي وحدين حلال عندنا في فرنسا. So yeah، باقي ما عرفتش فين كاينين، سمعت بشي وحدين mais ما عرفتش البلاصة فين هي. Du coup جيت دابا ناخد ساندويتش، وعندهم I guess انا بعدا for me احسن milkshake، donc تشهيناه جينا ناخدوه و treating ourselves شويه، صافي. Surtout بديت كنبدا ندير شوية ديال الصيام المتقطع because انا شوية overweight بصراحه. ملي كنت في المغرب كنت بخير، ملي جيت لهنا تزادت فيه شي 20 كيلو. هذا موضوع غندوي فيه تا هو من بعد، كيفاش تقدر تولي overweight بين ليلة وضحاها بلا ما تحس. اخطاء ديال المبتدئين انه كنت كنصور قبيلة وشحال وانا كندوي ولقيت ان الميكرو ما شاعلش، كان طافي. درت الغلط ان تيجيني شي حاجة normal. صراحة صورت فيديو شوية طويل فيه شي 5 دقائق وانا كندوي، وملي شفت الميكرو طافي بان لي ديك la barre ما طالعاش. واش كنقول؟ واش نحبس ال vlog هنا؟ صافي طلع لي الدم. اصلا انا ما كنتش باغي نخرج حيت بان لي يتحرك البرد، كيف ما في الكليب اللي كنت حدا الاوبرا، غيبان لك في تما غتسمع صداع شويه، تسمعوا صداع في ال background حيت كان البرد محرك. How to start something. انا ماشي اول مرة غنبدا شي حاجة جديده. انا اصلا دابا كفوتوغراف ما كانش واحد الحاجة جديدة بالنسبة ليا، كان زعما بغيت نقول كانت واحد الحاجة جديدة بالنسبة ليا دابا شي 6 سنين. انا بديت فوتوغراف 2020، ولكن كنت hobbyiste في الاول، كنت واحد الانسان اللي passionné ب la photo tout court، صافي. ما كنقولش انني واحد المرة غناخذ seriously. كنت salarié وصافي، خدام شحال من خدمة خدمتها، تندوي على هاد القضية من بعد. ومن الحوايج اللي ما كانوش يطيحوا لي في بالي هو ان واحد النهار غنولي photographe. Donc وليت فوتوغراف في 2020، خديت la décision وقلت غنبدا هادشي seriously. ومن الحوايج اللي وقعوا لي of course هو انه بنادم في الاول تيتصدم. انت مولف بواحد le cadre، كتقول ليه فوتوغراف تبدا يضحك. بزاف الناس كيبداو يضحكوا وكتجيو bizarre، كي تيقول لي واش تسطيتي، راه غتخرج على carrière ديالك. انا for me there is nothing called carrière في الحياه، فهمتي؟ Carrière بالنسبة لشي ناس، انا بالنسبة لي لا. انا تيجيني، فهمتي، تعيشها بكل شيء. لا تجيك شي حاجة ديرها، ما تندمش عليها حيت غتندم عليها واحد النهار، surtout ملي غتكبر ولا غتشرف ولا غتمرض، واحد في الجوج. وهادشي اللي كندير دابا while I am vlogging، حيت كنقول انا ديما كنشوف vloggers يعجبوني وكنقول علاش ما كنقدرش نوض نفلوغي حتى انا، because I wanna talk، I wanna share my opinions، I wanna document my life. عندك ملي كدير واحد ال documentaire لحياتك ولا الحوايج اللي كدير، ماشي ضروري ديرهم للناس، و même temps ماشي ضروري تخليهم عندك مخزونين، كيف ما بزاف الخدمة اللي خدمت مثلا في الفوتوغرافي اللي مخزونه عمر خرجت. Donc من هاد المنبر كنقول لك الا عندك شي حاجة في دماغك حاول ديرها، ما تبقاش تفكر فيها بزاف. Sinon غتندم على ندم شديد. وهي فاش نرجعو لل sujet ديال قبيله، من قلت انني كنت باغي نبدا ال vlog ولا ندير فيديوهات في الانترنت more than 10 years دابا. Donc ملي كتكبر شوية كتبدا تندم على انك زقلتي بزاف د الحوايج. وهذا مكان دابا كناخذوا هذا بال fraise milkshake، بصراحة من احسن من الميلك شيك. وقيلا هنا غيحبس الفيديو. I don't know واش نقدر نزيد شي حاجة ولا لا، but I think هنا غيحبس الفيديو الثاني ان شاء الله in another subject، another day in a life، and تهلاو، peace. باقي ما كنعرفش كيفاش نحبس الفيديوهات، كيفاش تهلاو peace؟ في براسي بحال كنريكتيفي شي واحد، مش كنريكتيفي، بحال كنكوبي شي واحد. Anyway، تهلاو.